ترنيمة وعود للرب المعبود، برفع صلاة وتسبيح حمد وسجود. ترنيمة وعود لإله الجود، بطلب ملك المسيح على حياتي سود. من فيض القلب عرفان وحب، ترنيمة جديدة برنم للرب، وغني لسيدي لحني وأناشيدي، ورنم لإلهي ما دمت موجود. ترنيمي وعود، ترنيمي وعود، ترنيمي وعود، ترنيمي وعود. باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. سلام المسيح معكم أعزائي المشاهدين، برحب فيكم بحلقة جديدة من برنامجكم ترنيمة وعود. وبحلقتنا اليوم نستمر مع ضيفنا الغالي أستاذي العزيز على قلبي الشيخ نعيم عاطف، ومع رحلة في رباعياته الشعرية، وفي هالرباعيات اللي حببني فيها كلها مفاهيم عاش السيد المسيح قبل ما يعلمها. ونصلي تكون صلاة وإحنا بنسمع الرباعيات مع حضرة الشيخ، نصلي معه أنه يا رب أمين. يا رب أعطينا الاستنارة الكافية والحكمة أمين. الكافية نعيش في هالمفاهيم الحياتية أمين. في وقت بقت نادرة يمكن أو عكس التيار، لكن كما صرت أنت عكس التيار وغيرت في مجتمع كامل، ساعدنا نتغير يا رب اليوم في مجتمعاتنا، ونعمل فرق كمسيحيين في كنيستنا وبرا كنيستنا. في اسم المسيح بصلي معكم أمين أمين. أهلا وسهلا بك حضرة الشيخ كمان مرة. أهلا بك حبيبي، مبسوطين تكون معنا. كتر خيرك. الخير مال الدنيا، ومع ذلك الناس بتشتكي وعايزين خير تاني، مع أنه هم في الحقيقة محتاجين حب. الخير كتير. إعلان ربنا عن نفسه، أعلن محبته قبل كل شيء. يعني لما واحد بيجوز ابنه بيحجز له شقة في عمارة، لكن ربنا لما حب يجوز آدم عمل له جنة واسعة مليانة من كل الخير ومن كل البركات. هي دي تعاملاته، يدي دايما بالواسع، يدي دايما بالكثير، يدي دايما بالفيض حوالين، ومع ذلك الناس بتشتكي. مش ناقصهم خير، الناس ناقصها حب. أنا بقول الخير في الأرض كتير، ويكفي جميع الناس ويزيد، وفي كل صباح الأرض تفيض وبتفرش ملايتها وتطرح على العالم رزق جديد. لو فرع في شجرة تشال، ربك بيطلع غيره فروع مرصوصة، ثمر بيكفي الكل، ومفيش إنسان هيجوع. بس الخير علشان يكتر لازم نمشي تمام على خط السير، لازم ننسى الذات ونحب الغير. وفي نفس الوقت الشوك حوالينا هيكتر لما نحب النفس وننسى حقوق الغير. يا رب املأ قلوبنا بالحب. خيرك كتير قوي وفايض علينا، بس احنا مش بنحب بعض. اغمرنا بحبك والدنيا هتبقى حلوة قوي، والخير هيبقى كتير قوي. آمين يا رب.
الكلمة، البسمة، الحاجات البسيطة دي ممكن تغير وجه العالم. البسمة حلوة زي إشراء الصباح، والكلمة لو صافية تبقى لابسة ألف جناح، تعلى ويبقى في السماء مطرحها، وتعلي روح اللي قالها واللي سمعها. ولو تكون الكلمة ملوية وخبيثة وردية، وفيها مكر وخديعة، ومتقالة بسوء نية، تعكر الجو كله وتخنق الأنفاس وتسود الدنيا وتضلمها في عينيا. يا رب خلي الكلمة حلوة على لساني، خلي الكلمة إحسان، خلي الكلمة رحمة، خلي الكلمة شفاء لكل القلوب الجريحة. آمين يا رب. الناس مش عايشة الحقيقة، دايما في قناع تحطه على وشها، وتسمع كلام مش هو الحق، كلام بتلفق، كلام بتزور. مفيش حاجة هتساعدنا وتمشينا في طريق مستقيم غير نلتزم بالحق. الزيف بيتخبى وراء الأقنعة، عامل دعاية مزوقة، ناسك خيوط لف عليك ومطوقة، ويقول ويحلف والحكاية ملفقة، والناس يا عيني مصدقة، والحق بيخبيه عشان المنفعة. بس الحقيقة لما تظهر ينكشف كل الخداع، والغش يهرب بقناع، يدخل في حاراته الضيقة، والدنيا ترجع تانية صافية مروقة. طب ما نلتزم بالحق من الأول، الحق هو اللي هينجي. الكلمة الصادقة والأمينة هي أقصر طريق للنجاة. مرات الناس بتمثل، تمثل في أجمل حاجة العلاقات الطيبة بينهم وبين بعض، العلاقات الطيبة اللي بتعمل الصبغ اللي يربط الناس ببعض. حتى فيدي بيمثلوها، جاي لك بنية عتاب وقصد نتصالح، رديت سلامي بغضب ورميت كلام جارح، لكن برغم الوجع أنا راضي ومسامح، وبكرة هرجع تاني وأجيلك، وكل يوم هنسى الخصام وهصافح، ومش هعيش أبدا في ظلمة امبارح. المسيح قال كده، إذا أخطأ ليك أخوك روح وصله. طب افرض ما تجاوبش، أروح له تاني. افرض شتمني، أروح له تاني. افرض قال لي ما تجيش هنا، أروح له تاني. يا خلاص، إحنا لا نملك طريق آخر غير أن يقدم الود والحب والسماح. يا رب قدرنا، يا رب قدرنا نحمل رسالة الود والسماح لكل الناس. يا سلام لو جه اليوم ده اللي نلاقي العالم كله متصافي. بمد ايدي بالسلام ونيتي صافية، والسلام بارد والردود جافية، واللمسة ما فيهاش حنان ما فيهاش أمان، والكلمة تطلع في اللقاء بالعافية، ونبتعد نمشي في طريق الشوك، والخطوة تدمي والأدم حافية.
يا رب المس قلبي مع قلبه وكلمتك فيها الرضا ولمستك شافية. خلينا نصلي ونقول يا رب، نصحى كده في يوم نلاقي بدرت علينا بزور الحب والناس تتصافى والناس تتقرب. عارفين لو حصل كده كل الميزانيات الضخمة بالمليارات اللي تتصرف على الجيوش يبقى لاش لزوم، تتصرف على خير الناس وعلى حب الناس. يا رب يا رب. آمين. ونجتمع للصلح، نتصافح بشفايفنا بس النوايا والمشاعر خافية، وتاخدني بالأحضان ما نتدفاش، التلج جوانا والأحضان ما هيش دافية، والغنوة لو مش شفايف تبقى صوت مشروخ وشعر مكسور لا فيه أوزان ولا قافية. وعشان كده نرجع نخاصم تاني أصل السماحة في القلوب مش كافية. يا رب املأ قلوبنا بالسماحة، يا رب املأ قلوبنا بالغفران، احنا ما نقدرش نعملها لوحدنا، ساعدنا عشان نغفر وعشان ننسى وعشان نتسامح. الضحكة تتزيف تبان صافية بس النوايا في القلوب خافية، ونقول كلامنا عسل والمر دايب فيه ينزل يسم البدن ويقتل العافية، واللي يزيف يتكفي في طريقه ميت كافية، والحق هو الطبيب وكلمته الشافية. ازرع فينا الحق، ازرع فينا الطريق الدغري، اصنع فينا أقرب سكة للسلام النفسي والعلاقات الطيبة. نورك يا شمس الصباح فارد الجناح دافي، يطرد ظلام الليل ويشفي ويعافي، يدخل جميع الشقوق ويبين خافي، بس اللي قلبه حزين يا عيني ما يحسش. الكل شايف النهار بس الحزين طافي. يا رب طيب قلوب كل إنسان حزين، خليه يشوف الشمس المنورة، خلي حياته تتملي بالنور. انت لو دخلت قلب الحزين هتقلب الحزن الفرح، والعالم مليان بالحزن. يا رب اشفي جروح الناس واحزنهم. امين. انا قلبي فيه شمعة ما بتكفيش، وانا بعترف نوري على قدي، وخبرتي ناقصة ما بتوفيش، وشمعتي لا تجيب ولا تودي، والسكة مليانة حفر وجحور، وازاي انا بالشمعة هقدر اعدي. يا رب انا عالشط مستنيك ومش هعدي في البحور وحدي. امين. امين امين. يا سامع الصلاة ليك يأتي كل بشر، من سلمك طلباتنا من سلمك حياتنا. ونشكركم اعزائي المشاهدين لحسن استماعكم، حتى نشوفكم المرة الجاي. سلام المسيح.